هل تعلم أن الهالك الخميني كان يجوز لعوام الشيعة عبادة الشمس والقمر وعبادة الأصنام؟ سنرى اعتراف الولد الذي طرد من قناة فدك بفضيحة، الولد المسمى أمير القريشي، وهو يفضح هذه العقيدة الوثنية من التراث الخميني. هذا الخميني لعنه الله بعقيدته الكفرية وصل إلى مرحلة أن يجوز للناس عبادة الأوثان وعبادة الشمس، فأيضا يجوز للناس عبادة الأصنام، فإن التوجه للأصنام هو التوجه لله عز وجل. وهذا ما طفحت به كتب الخميني فعلا، وشهد به علماؤهم. شهدوا كتاب المظاهر الرحمانية هذا للشيطان الخميني، وهذا الولد أيضا يقرأ منه هذه الكفريات. المظاهر الرحمانية للخميني في الصفحة 88 يقول: الذي يتوجه إلى عبادة الأصنام، الذي يتوجه إلى عبادة الأنبياء، الذي يتوجه إلى عبادة البنين، الذي يتوجه إلى عبادة الأموال، الذي يتوجه إلى عبادة الأصنام، شنو؟ كل ذلك هو ذات التوجه إلى الواحد الكامل المطلق الله. نفسه كله نفس الشيء يقول. ليش؟ لماذا أجازه؟ لأن الخميني يعتقد بوحدة الوجود والموجود. كل شيء في الكون هو الله. هذا الكاس البيدي الله، هذا الجهاز البيدي الله، كل شيء في الكون الله. يعني أنا أعبد هذا القلاص عادي كأنما عبدت الله، أعبد الكاميرا كأنما عبدت الله، أعبد الحائط عبدت الله، لأن كل شيء في الكون هو ذات عين الله عز وجل. فهذا حال علماء الشيعة، لا يعبدون عوامهم فقط للقبور والأضرحة المنسوبة إلى آل البيت، بل أصبح الأمر يدخل فيه عبادة الأصنام والأوثان، عمائم مزيفة.